الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخرج إني لك من الناصحين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مخرج ما تحذرون. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله مخرج ما كنتم تكتمون. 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 أعوذ بالله من الشيطان فاخرج إنك من الصاغرين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخرج منها مذءوما. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك اللعنة إلى يوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. قال فاخرج منها فإنك وإن عليك لعنتي إلى يوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. فلنأتينهم لا قبل لهم
وأخرجوهم من حيث أخرجوكم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا فأخرج قومك من الظلمات إلى النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا والأولياء الطاغوت يخرجونهم من النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رسولا يتلو عليكم آيات الله بينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور رسولا يتلو عليكم آيات الله بينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور رسولا يتلو عليكم آيات الله بينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج من بين الصلب والترائب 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب أعوذ بالله من الشيطان يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط مستقيم أعوذ بالله من الشيطان أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والبحر الطيب يخرج نباته نباته والذي خبث لا يخرج إلا نكدا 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 أعوذ بالله من الشيطان والذي نزل من السماء بقدر فأنشرنا به بلدة كذلك تخرجون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديارهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديارهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديارهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون أيكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون أيكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
ومنها نخرجكم تارة أخرى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج من بطونها يخرج منها طولها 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 بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أدخلني مدخل صدق وأخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا أعوذ بالله من الشيطان ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا أعوذ بالله من الشيطان ولو أرادوا الخروج لأعدوا له مدة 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 أعوذ بالله من الشيطان أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذابا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا أخرجنا منها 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 فإن أخرجنا إنا ظالمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أخرجنا من كان أخرجنا من المؤمنين أخرجنا من كان فيها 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 من المؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخرج على قومه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخرج منها خائفا يترقب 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم
الخلود ذلك يوم الخلود ذلك يوم الخلود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذلك الخروج كذلك الخروج كذلك الخروج كذلك الخروج كذلك الخروج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي أخرج الذين كفروا وجاهدوا في كتاب من ديارهم أول الحشر ما ظنوا الحشر يخلقنا وظنوا الخروج أنهم أمانياتهم حسن أمانيات الله هو الذي أخرج الذين كفروا وجاهدوا في كتاب من ديارهم أول الحشر ما ظنوا الحشر يخلقنا وظنوا الخروج أنهم أمانياتهم حسن أمانيات الله هو الذي أخرج الذين كفروا وجاهدوا في كتاب من ديارهم أول الحشر ما ظنوا الحشر يخلقنا وظنوا الخروج أنهم أمانياتهم حسن أمانيات الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلما أرادوا يهاجروا بهم فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا يهاجروا بهم فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا يهاجروا بهم فيها وذوقوا عذاب الحريق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخرج إني لك من الناصحين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله مخرج ما تحيون الله مخرج ما تحيون إن الله مخرج ما تحيون إن الله مخرج ما تحيون الله مخرج ما تحيون إن الله مخرج ما تحيون إن الله مخرج ما تحيون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاخرج إنك من الصاغرين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخرج منها مذءوما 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة
الشيطان فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة فلنأتينهم لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة منها صاغرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لنخرجنكم من أرضنا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا ليخرج قومه من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا ليخرج قومه من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا ليخرج قومه من الظلمات ولقد أرسلنا موسى بآياتنا ولقد أرسلنا موسى بآياتنا ليخرج قومه من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخرج منها خائفا يترقب فخرج منها خائفا يترقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم بأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وهم مانعتهم حصونهم من الله هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم بأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وهم مانعتهم حصونهم من الله هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم بأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وهم مانعتهم حصونهم من الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخرج إني لك من الناصحين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله مخرج ما تحذرون
ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 والله مخرج كنتم تكتمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاخرج إنك من الصاغرين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخرج منها مذءوما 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون فلنأتينهم لا قبل لهم ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة صاغرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لنخرجنكم من أرضنا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأخرجوا من حيث أخرجوكم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد
أرسلنا موسى بآياتنا أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أخرج قومك من الظلمات إلى النور ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أخرج قومك من الظلمات إلى النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله ولي الذين آمنوا يخرجونهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار فيها خالدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج من بين الصلب والترائب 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم البلد الطيب يخرج نباته والذي خبث لا يخرج إلا نكدا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديارهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديارهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من ديارهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما مخرجون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم وما لا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو خلقا مما يكبر حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيذنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى قل عسى أن يكون قريبا قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى أوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت العلاق قلنا لا تخف إنك أنت العلاق وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهموا أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أئذا متنا وكنا ترابا إنا لمبعوثون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخلون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم داخلون. فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شان فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم رب الناس أذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أنزل رحمة من رحماتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. بسم الله آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعاه ليس وراء الله منتهى. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا